سلام بنات، كدايرين؟ لاباس؟ بخير هانيين؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال نتوما كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. اليوم غنكمل معكم الخرجه ديالي. هنا فاش كنا نكمل معكم فاش كنا وصلنا لإفران. هنا يلاه في الطريق ديالنا لإفران، راه واحد الطريق زوينة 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 بزاف، غير وسط الغابات والشجر، وما شاء الله الطريق زوينة وهادئه. هنا فاش وصلنا لإفران، إفران البنات نصيحة لاي وحده، اي وحده زعما باغا تريح راسها، باغا تحيد من الضجيج من سميتو، تمشي لإفران. الراحة والله العظيم الا الراحة. عرفتي مدينة خاوية خاوية بزاف، وفيها الهدوء والكالم، ونقيه نقية لواحد الدرجة ما تصورش، والله الا لا نقية لواحد الدرجة ما تصورش، ومنظمة وكل حاجة في بلاصتها ما شاء الله. والله مدينة بحال كاينه في l'Europe. ما شاء الله على داك الديور ديالها والبني ديالهم كي داير، ما تلقاش بنادم خارج، يعني مدينة متميزة والله، كتميز بواحد الهدوء ما بعدا انا ما تلقايش ليه المثيل في اي بلاصة مشيتي. والله مدينة ما شاء الله على زوينة. هنا زعما يا لاله راه حنا واصل جينا لإفران على اساس الثلج، ملي مشينا لقينا الشتا تصب. ايوا الثلج ما كاينش، داب مع الشتا ما كاينش الثلج. قالنا السيد راه داب مع الشتا، راه كان الثلج ولكن راه داب دابا، صبات هاد السيمانة صبات الشتا وراه داب مشى كلشي. صافي وقفنا سولنا واحد السيد، واحد العامل النظافة، سولناه قلنا ليه عافاك فين واش الثلج ما بقاش؟ قالنا الثلج راه كان ولكن راه ما بقاش دابا حين صبات هاد الايامات الشتا بحال كلشي داب. قال لنا الا بغيتو شوية ديال الثلج طلعوا المشليف من الفوق. صافي قلنا ليه شحال ديال، شحال زعما باقي ديال ال kilométrage؟ لا قال لك شي 18 كيلومتر. قلنا نزيد نمشيو. ايوا ملي مشينا لميشليف النيت، هنا وقفنا النيت باش نسولو داك السيد. ملي مشينا لميشليف لقينا شوية ديال الثلج، ما كاينش بزاف بحال هنايا، ولكن الحمد لله تمتعنا بالهدوء، تمتعنا بالطبيعة اللي ما كاينش بحالها. عرفتي واحد الطبيعة ما شاء الله عليهم والله. ايوا الحمد لله بعدا راه بلادنا فيها ما يتشاف، فيها كل مدينة وشنو فيها، كل مدينة وشنو كيميزها. الحمد لله والله الحمد لله ما شاء الله على هاد البلاد، الله يحفظها لينا يا ربي، والله الله يدير لينا فيها الخير. وصافي هادشي اللي غنقول، والله يبعد علينا ولاد الحرام من هاد البلاد والله. ايوا الحمد لله والشكر لله. المهم نخليكم مع هاد الطبيعة ونخليكم مع هاد الجولة، واخا مشينا على الثلج وما بغيناش. زعما راه غاديين على اساس الثلج وموجدين وكل شيء، وفي الاخر ما لقينا والو. ايوا الحمد لله، المهم شفنا بعينينا ودرنا الحمد لله والشكر لله. يلا نخليكم مع الطبيعة زوينة ما شاء الله. هنا راه وصلنا زعما لقينا شوية الثلج وقفنا حداه. المهم نقيسو الثلج بيدينا. ما نرجعوش بلا ما نقيسو الثلج. يلا بسلام عليكم، نخليكم مع الفيديو، وكنوعدكم الفيديو الجاي غيكون فيديو ما شاء الله، فيديو زوين زوين. غنمشيو لمنابع ام الربيع، واحد الطبيعة حتى هي ما شاء الله. علاش كنقول لكم بلادنا راه فيه الطبيعة زوينة بزاف وفيه ما يتشاف والله، غير الانسان يدور وراه فيه ما يتشاف. وحنا في هاد الجولات اللي تنديرو بحال هكا راه كنحاولوا كنتساعدوا مع الناس، بزاف د الحوايج، يعني غير ديك لا شريتي من هنا شريتي من هنا هادي من هنا هادي من هنا، راه بزاف د الحوايج يعني كتساهم فيهم. ايوا سيروا زوروا البلدان المدن ديال بلادكم، والله الا غادي احسن حاجة من الانسان يخرج لبرا ويشوف حوايج على برا. نكملوا بعدا داكشي اللي في بلادنا عاد نشوفوا برا ان شاء الله. يلا بسلام عليكم، وكنوعدكم الفيديو الجاي غيكون فيديو تحفة، فيديو زوين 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 بزاف، غيعجبكم بالمناظر ديالو. يلا بسلام عليكم.